شهامة معها في وسط المدينة، خوفي من كشفة العادي عباد الله. والعدوان تشمت فينا فينا فينا. Bonsoir, bonsoir à toutes et à tous. الزول في اللون، الزول مقران، ان شاء الله هاتيليم لاباس. Alors مرحبا بكم في هذا الفيديو تاع اليوم. C'est la première vidéo نديرها اليوم، peut-être ça sera la seule. Donc s'il n'y aurait pas des informations tout à l'heure importantes à donner, on reviendra bien sûr demain. Alors pour ce soir, je voudrais parler un petit peu des gens qui, dans les manifestations, dans les Hirak, ils sont en train de scander Doula Madaniya, Mashi Askariya. Bon, ce sont des gens qui voulaient dire qu'on veut que les militaires restent dans les casernes et qu'ils ne se mêlent pas de la politique et d'autres choses que leur métier d'assurer la sécurité du pays. Oui, c'est bien, c'est bien. Malheureusement, ce n'est pas aussi facile de dire comme ça parce que à chaque fois, on a besoin de nos militaires, on a besoin de nos forces de sécurité à chaque fois. Ce n'est pas uniquement pour lutter contre le terrorisme ou pour surveiller nos frontières, ou pour assurer notre sécurité, mais pour lorsqu'il y aurait n'importe quel événement, des pluies diluviennes, des neiges, chutes de neige, alors tout de suite on fait appel à l'armée, sinon on reste bloqué. Donc, d'un côté vous dites qu'on ne veut pas que l'armée s'occupe des civils, et d'un autre, à chaque fois, on fait appel à l'armée qui vient à la rescousse. Ces derniers jours, comme vous l'avez vu, il n'y avait que quelques centimètres. C'est pas vraiment des tempêtes comme on le voit dans les régions des pays européens ou en Occident, mais c'est vraiment quelques chutes de neige. Alors c'est grâce à l'armée que les gens circulent et l'armée s'est déployée en force à l'est et à l'ouest du pays. Sinon les gens ils restent bloqués. حبيت نقول باللي الناس هذو اللي في لي مانيفيستاسيون اشاك فوا نسمعوهم يتكلموا دوله مدنيه ماشي عسكريه. معليش يا سيدي، معليش يعطيكم الصحه، نتوما تقولوا للارمي يا ناس اقعدوا في خدمتكم، اقعدوا في لي كازارن نتاعكم، ولا حاربوا الارهاب، ولا عسوا لي فرونتيير، مي ما تجيوش ديروا معنا لا بوليتيك وما تجيوش تسيرونا ولا حاجه. ماشي هذا ماهوش صحيح، خاطرش وين يكون مشكل صغير تعيطوا للارمي يجي لكم، ماشي الارمي تبقاو بلوكي اشاك فوا. حنا نشوفوا في البلدان الكبار ما يعيطوا للارمي الا فريمون في كدا كاتاستروف كبيره خلاص وما نجمولهاش لي سيفيل و اي سون ديباسي تو سا، واش باش يعيطوا للارمي؟
حنايا يتصبوا شويه 2 مترات نتاع كيلكو سنتيمتر نتاع ناج ولا نتاع ثلج ولا نتاع الاخر نتبلوكيو. لازم يجي الارمي سينو نبقاو حاصلين. هاد اليامات هادو كيما شفتوا راكم تشوفوا دونك نعطيكم الصور. الناس اللي كيما اسمو راكم تشوفوا فوالا. شوفوا كيفاش الارمي خرج باش يمنع الناس اللي تبلوكاو. راكم تشوفوا الارمي اشاك فوا ديما في سوا في الجزائر ولا في الشرق ولا في الغرب. فوزالي فواغ في الشرق ولا في الغرب. راكم تشوفوا كيفاش ريغاردي كيفاه مساكن بلي بال كيما قال واحد بالبالا يخرجوا في الناس. راكم تشوفوا فيهم فوالا. حنا ندخلنا والناس الاخرين وين راحوا هادو؟ وين هما البلديات؟ وين هما البارك نتاع الولايه؟ وين هما كيف اسمو المينيستير دو ليكيبمون؟ وين هم هادو كل عندهم نورمالمون هادو هما اللي يخرجوا. مي هادو مساكن هادو لاغمي ماهمش مدايرين لهادشي هذا. بصح راكم تشوفوا كيفاش اشاك فوا هذه في الشرق في سطيف في بويره في الجزائر ديما يفودغي نعيطوا للارمي باش يجي يمنع الناس سينو الناس يبقاو مبلوكين. يبقاو مبلوكين. راكم تشوفوا هذا الجندي مسكين هذا العسكري هذا نورمالمون راه ما يجيش ينحي بالبالا. هذه نورمالمون الناس اللي قاعده تدي في الدراهم هذو في البلديات وفي كيما قال واحد في المينيستير دو ليكيبمون هما اللي يجيو. وقتاش هما الارمي هما هكذا جوسكا كون. انا مانيش فاهم جوسكا كون. ريغاردي فوالا. اشاك فوا لازم مساكن العسكر هما اللي يجيو ومن بعد يقول لك دوله مدنيه ماشي عسكريه. دوله مدنيه. هاكم تشوفوا الطوموبيل كيف حصلت. هذه نورمالمون كان سي با لارمي. نورمالمون سي غير البلديه برك لو بارك تاع البلديه ولا لو بارك نتاع كيما قال واحد نتاع لو بوين شوسي. دونك هما اللي جاو يمنعوا الناس هذو ويخرجوهم. نو ريغاردي راكم تشوفوا. اي بيان لو كان جيت منكم انا ونديروا دوله عسكريه خير. فرد خطره خليهم هما يسيروا خير. كي هما يسون على اوتور وانتوما تعرفوا غير تديو الدراهم برك ولا تعرفوا غير تهضروا ولا ما كان. اي بيان خليهم هما يسيروا سي ميو. لي كيما قال واحد هما يسيروا هما خير. كي عاد نتوما ما تقدروش اي بيان خليو دوله عسكريه خير. على كل حال دون واش يقولوا الام دي ان لو مينيستير دو لا ديفونس ناسيونال au dernier communiqué, suite aux dernières perturbations météorologiques accompagnées par des chutes de neige qu'a connu les régions de l'Est et du centre du pays, des détachements de l'armée nationale populaire, ANP, sont intervenus dès les premières heures d'aujourd'hui, samedi 26 décembre 2020, pour rouvrir les routes et voies bloquées, désenclaver les zones touchées par ces intempéries et prêter assistance aux populations, notamment le long de la route reliant la commune de Cherea à Blida, en première région militaire, et la route reliant la localité de Djaouda à la commune de Babour dans la wilaya de Sétif, en 5e région militaire, en déployant des engins et des équipements spécifiques. والناس يعيطوا دولة مدنية ماشي عسكرية. alors que معليش دولة مدنية ماشي عسكرية بس حسبكم انتوما تقوموا بالواجب. إذا انتوما تخليو الشعب يموت حاجة نورمال يجي الارمي كيما قال واحد. وكيجي الارمي تولوا تسبوا قال لا وهذو عسكر ومن هنايا هما هازينكم في كلشي. اذا كان التيروريزم لازم يجيو هما. اذا باش يعسوا لي فرونتيير يجيو هما. واذا باش يمدوا يفرقوا كاش حاجه لازم يجيو هما. واذا كانت انتخابات لازم يجيو هما. هذه شفناها غير عندنا حنا في الجزائر. حنا في الدول المتقدمه ولا حتى في افريقيا عمرنا ما شفنا لي ميليتار يخرجوا باش يديروا كيف اسمه انتخابات ولا يديروا من تاعنا. حنا ديما مساكن هما اللي يجريو اجريو اسيدي. سينو ما تفرش. هذه اللي حبينا احنا نقولوا ليها يا الناس. راه ماهوش سهل نروح برك نقول دوله مدنيه ماشي عسكريه. سهله كي نقولوها كيما هكا. هو نورمالمون حتى انا ماذا بيا دوله مدنيه. مي لازم الغوفرنمون ياخذ الاحتياطات نتاعو. لازم البلديه وين هما جماعه البلديه واش قاعدين يديروا تاع البارك تاع البلديه وين هماك تاع لي بوين شوسي باش يجيو حتى هما اللي يخرجوا لي زونجين تاعهم يخرجوا منا ولا عمال تاعهم يجيو ينحيوا هذا. علاش لارمي بوركوا؟ علاش حتى نجيبوا لارمي مساكن من لي كازار نزيدو نخدموهم في حوايج اللي خاطينهم. يبقى خليهم هما يسيروا سي ميو. كي عاد هكا. الوغ كانوا ناس اخرين راهم بالعاني ما يحبوش يقول لك دوله مدنيه ماشي عسكريه. مي هما راهم يجريو على دوله اسلاميه مش مدنيه. هما راهم يجريو على دوله اسلاميه.
وما فهمتش انا غدوه الصباح لو كانوا يديروا الناس هذو صحاب اللحيه هذو اللي عندهم اللحيه حتى الحجر لهنايا، غدوه لو كان توقع كارثه كيما هذه بيكزامبل يبداو يصب الثلج ومنها يجيبوا اللحي نتاعهم ويخرجوا بهم الثلج ولا واش يديروا. هاو العسكر كيما قال واحد هو جاي ولا ثاني كيف نتوما تحكموا برك، نتوما تحكموا تديو الدراهم وتسرقوا وديو الارمي يجيو ينحيو الدراهم، ينحيو عليكم الثلج ويخرجوكم من الاخر ومن بعد تسبوهم. هاو الارمي نتوما تذبحوا الناس تقتلوا الناس وتمسحوا في الارمي، تذبحوا الناس نتوما بعد تذبحوا الناس هذو الاسلاميين يذبحوا في الناس ويغتصبوا في النساء باسم الاسلام ويقول لك بابا ماناش حنا او النزار او التوفيق او الاخر. مي لقيتو الشعب مسكين لا غالب عليه الشعب مسكين كيما قال واحد. واش تقولوا له يمن الشعب مسكين. انتم خاطين انتم مساكن، انتم خاطين، انتم ناس ملاح، انتم لو كنا تحكموا انتم الناس كل تخش الجنه. انتم اللي بعدكم ربي قال لكم اللي يتبعكم الكل يخش الجنه. الواحد يسكت خير ما يهضرش باسكو ساعات كي نسمعوا الناس كي يبداو يبلاغيو هذه دوله مدنيه ماشي، ونحبوا كل نحبوا دوله مدنيه. انا ثاني نحب الدوله تكون كيما قال واحد في المستوى، نحب لو غوفرنمون كيجي يكون كل واحد في السيكتور نتاعو، تاع لا سونتي في لا سونتي، نتاع ليدروليك نتاع الكوميرس مي اليوم ما كاين والو، لارمي تجري بارتو، على كل حال. هذه الدوله المدنيه هذه كيما قال واحد مادامها كيما هذه الاخرى والله تبقى عسكريه ديما، ويا ريت تبقى عسكريه. انا ثاني راني شوي ديمقراط، بصح كي نشوف هذا الشيء هذا اللي ما نجموش كيما قال واحد اليوم يمنعوا رواحهم يخرجوا ينحيو الثلج من الطريق ولا بريفيزيون على بالهم بلي راح يصب الثلج يخرجوا كيما قال واحد قبل نتاع البارك نتاع البلديه والبارك نتاع الولايه والبارك نتاع ليزيكيبمون اللي عندهم ليزيكيبمون تاعهم يخرجوهم باش يبداو يديروا الملح يطيشوا باش ما تبلوكيش الدنيا. ومن هنايا نو يقعدوا يرقدوا هو يصب الثلج ويوليو كي البخاخش ويعيطوا كساعه الارمي اجري جيبوا الارمي. يا الارمي قلت لهم ما تدخلوش ولا مليح الارمي يدخل غير باش يمنعكم وانتم كساعه تحكموا تعبثوا فيها. سي با بوسيبل. Alors, on va passer à d'autres informations s'il y en a. La dernière fois, j'ai assisté à... j'ai vu sur le canal Algérie une petite fille vraiment... une petite fille vraiment à encourager. ساعات نلقاو دي في ميم صغار ومنا يحبوا يطلعوا يحبوا يوليو دي زارتيست. Regardez cette mignonne sa petite fille, écoutez-la. Bon, je vais mettre un peu de son, hop. Voilà, c'est bon. تعيشي لي يا ماما، تعيشي لي يا يما، تعيشي لي يا جدات نور الخير فضلك عطفك ورضاك، ونور الخير فضلك عطفك ورضاك. يا الوالدين راني افخر بيكم، يا Comme vous avez vu, cette jeune petite fille très mignonne, à partir de l'âge de 11 ans, elle a commencé à chanter, mais vraiment c'est magnifique, vraiment elle est superbe
petite mignonne fille là, vraiment, je l'ai vue à 2 reprises sur Canal Algérie, vraiment à encourager, vraiment une voix à encourager. Une très belle voix et vraiment elle est douée cette petite fille, vraiment. هادو هما بنات اللي لازمهم الانسان يمشي كما قال واحد ويزيد يخسر عليهم الدراهم ويختم عندهم موهبه عندهم كما قال واحد الناس هادو كما شوفوا العائله نتاع هاد الطفله هذه يعني فريمون يسون انكوراجي علاه الطفله ديجا 11 سنه مازالت 11 في عمرها مازالت بيبي راكم تشوفوا كيفاش عندها une très très belle voix يعني vraiment bravo pour les parents de cette jeune fille cette petite fille là vraiment c'est à encourager vraiment c'est à encourager هذا واش نقولوا حنايا سو ني با الناس اللي كيما قال واحد كانوا اخرين عائلات ربي يهديهم مساكن طفله صغيره مام با في عمرها 8 سنين وهما يلوحوا لها في الخمار على وجهها وعلى ويدرقوا فيها ومنها اون ديري مسكينه راهي الوغ هي راهي مازالت مسكينه مليكات الرحمن مازالت مليكات الرحمن كيما قلت قبيت نشوفوا في واحد الطفله مام با حتى هي 10 سنين مسكينه وما يغمروا فيها ويدرقوا فيها وداو لها النقاب وهي مام با في عمرها 10 او ماهوش لازم ديروا لها النقاب يا ناس نو او لازم تروحوا تداويو المرضى نتاعكم الطفله خليوها تلبس واش بغات لو كان جاو المرضى نتاعكم ما مش يعني مرضى يعني سون دي مالاد لازم يداويوهم كي تداويو المرضى نتاعكم البنات يوليو لاباس عليهم يخرجوا ما يصير لهم والو ما يصير لهم والو باسكو الناس ما كانش المرضى مي دي مومون كو عندكم الغاشي والغاشي مريض نتاعكم لازمكم تداويو رواحكم الانسان اللي يشوف طفله صغيره كيما هذه بيبي في الزقاق ويبدا يشوف فيها واللي يبدا بها دونك يسن مريض مسكين مريض لازم يداوي راهو دونجي بريميرمون على عائلته هو بعد ودونجي على الناس الكل وعلى هذا كما قلت لكم يفضل تخدموا لي مونتاليتي نتاع الناس يفضل تبداو تخدموا لي مونتاليتي سي او نيفو دي مونتاليتي كسا سباس ني با تجيبوا لهم بوليسي ولا تجيبوا لهم عسكري ولا تجيبوا ما عندهم ما يدير لازم تبداو الناس تفهموهم باللي راهو كيما قال واحد طفله صغيره مسكينه ولا طفله كبيره ولا منا راهي هذه ماهيش ماكله تاكلها ولا راهي اذا تحب تاكل كل راسك خلي طفله صغيره هذه خليها تعيش على روحها هذه كيما قال واحد بيبي كيما هذه كي مسكينه كتشوف تتعلم وجايه ومن هنايا فريمون برافو الوغ دونك ما نطولش عليكم ما عندناش بزاف ليزانفورماسيون بور سو سوار ان شاء الله غدوه ان شاء الله اذا ما رجعناش peut-être tout à l'heure s'il y a d'autres informations pour tout à l'heure s'il n'y a pas d'autres informations je crois on reviendra tout à l'heure s'il y a d'autres informations on reviendra tout à l'heure mais je pense que pour aujourd'hui c'est bon on reviendra inchallah demain sur ça sur ce نقول لكم تصبحوا على خير قيم ديال هنا et à tout à l'heure enfin demain si on a des informations je reviens s'il n'y a pas d'informations je vous dis à demain voilà